السلام عليكم. في فيديو جديد. هذا الفيديو ان شاء الله غادي نكملوا فيه لي شابيتر نتاع الكور نتاع لا بيولوجي سيلولار. هضرنا في الاولى على لانتروداكسيون في لا بيولوجي سيلولار، هضرنا في لو شابيتر الجوج على لي كونستيتيسيون شيميك نتاع لا سيلول، هضرنا على لي بروتيين لي ليبيد لي غليسيد. ودابا غادي نهضروا على واحد الموين اللي كنستعملوها باش كنبغيو نديروا واحد ليتود ولا واحد الدراسه على لا سيلول. لا بيولوجي سيلولار chapitre 3. Donc في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نهضروا على لي ميثود ديتود د لا سيلول. كما كتعرفوا لا سيلول عندها واحد لي ديمونسيون صغار بزاف. لا سيلول ما كنقدروش نشوفوها بالعين المجرده ديالنا، وباش غادي دير دراسه ولا واحد لا ريشيرش على واحد الحاجه انت اللي ما كتشوفهاش بالعين المجرده، خص من الضروري غادي تكون عندك واحد لا موين باش دير الدراسه ديالك. دونك هادشي اللي غادي نشوفوه اليوم، غنشوفوا واحد لا موين ولا واحد الوسيله اللي كنستعملوها في الدراسه نتاع الخليه. دونك عندنا كما راه كتبان لكم كما كيبان لكم في الديابو، عندنا واحد الخليه. هاد الخليه كتكون صغيره بزاف، دونك يعني الكروندور ديالها ولا لي ديمونسيون ديالها كيكونوا صغار من 20 ميكرومتر حتى ل 100 ميكرومتر، يعني صغيره بزاف ما كتشافش بالعين المجرده. دونك والدراسه نتاع هاد الخليه هذا يعني كيولي شي حاجه اللي مستحيله بالعين المجرده، يعني خصنا شي وسيله. هادشي اللي كتبت بان ليتود لا سيلول دوفيان ديفيسيل ا لوي نو، يعني بالعين المجرده ما كنقدروش نديروا هاد الدراسه. يعني هنا خصنا واحد لا سوليسيون، يعني خصنا واحد الموين باش نقدروا نديروا ليتود نتاع لا سيلول ولا نتاع الخليه. هنا الحل هو لا ميكروسكوبي. هذا هو اللي كتشوفوه في الصوره. هذا اللي كتشوفوه في الصوره هو واحد النوع نتاع الميكروسكوب، حيت عندنا بزاف نتاع لي ميكروسكوب. عندنا باغ اكزومبل جوج اللي كنخدموهم بزاف، ولا ميكروسكوب الكترونيك ولا ميكروسكوب فوتونيك او اوبتيك. الوغ هذا هو لا ميكروسكوب. الوغ لا ميكروسكوب فيه جوج ديال لي تيب، فيه لا ميكروسكوب اوبتيك او فوتونيك، عندنا لا ميكروسكوب الكترونيك. هما جوج ديال لي ميكروسكوب عندهم نفس البرانسيپ باش كيخدموا، ولكن عندهم دي ديفيرونس و دي ليميت في كل وحده. يعني كل وحده وعندها واحد، يعني كتطلب واحد لي كونديسيون. ميكروسكوب اوبتيك كيطلب واحد الكونديسيون، ولا ميكروسكوب الكترونيك كيطلب واحد لي كونديسيون. وهذا الشيء اللي غادي نشوفوه في هذا الفيديو ونعرفوا كيفاش ولا يعني شنو هو البرانسيپ ديالهم، كيفاش كيخدموا، شنو هما هاد لي كونديسيون اللي خاصنا والفرق ما بيناتهم. الو نبداو بلا ميكروسكوب اوبتيك. لا ميكروسكوب اوبتيك هو هذا اللي كتشوفوه في الصوره، فيه بزاف نتاع لي كونستيتيسيون، فيه بزاف نتاع لي زيليمون. مثلا عندنا لوكولار، هو فين يعني حنايا كنحطوا العين ديالنا باش كنشوفوا هذاك الشيء. عندنا لو تيب اوبتيك هو اللي شاد لوكولار، يعني هو اللي شاد هذيك العدسه اللي كنشوفوا بها. كاين لا بوتونس، هو يعني منين مثلا باش تبغي انت مثلا ديبلاسي هاد الميكروسكوب كتستعمل البوتونس، يعني كتهزو من البوتونس. عندنا لو بوطون دو ريغلاج ميكروميتريك، يعني كتحاول المهم هادوك لي بوطون اللي كتريغل بهم هادوك لي زوبجيكتيف اللي راهم عندك. هاد لي زوبجيكتيف هادو كيتريغلو بهاد لي بوطون. عندنا جوج، عندنا لو بوطون دو ريغلاج ميكروميتريك. مثلا انت راك تشوف، ولكن انت ديجا راك تشوف هذيك الخليه، ولكن مثلا راه كتبان لك فيها شويه نتاع الضبابه، ولا كتحاول تقاد بهذاك لو بوطون دو ريغلاج ميكروميتريك. وكاين لو بوطون دو ريغلاج ماكروميتريك، هي في لوكال اللي الخليه مازال كاع انت يعني ما كتشوفهاش كاع بصفه نهائيه، كتحاول تقاد بالماكروميتريك. ولكن اون فوا كتشوف الخليه ولكن راك تشوفها يعني دو فاسون فلو، كتخدم لو بوطون دو ريغلاج ميكروميتريك. عندنا ليكليراج، هذا هو اللي كيعطينا الضوء، وهذا الضوء كيطلع هنا لديك البلاصه اللي كنحطوا فيها هنايا لا سيلول. عندنا هاد البلاتين، هي البلاصه فين كنحطوا لي سيلول ديالنا. عندنا هاد لي فالي هما اللي كيشدوا لنا هذاك لي شونتيون ديالنا اللي كنكونوا حاطين هنا. ولي زوبجيكتيف، مثلا هذا مثلا لوبجيكتيف 40، هذا لوبجيكتيف 100، هذا لوبجيكتيف 200، يعني شحال ما زدت في لي زوبجيكتيف شحال ما زدت في الزوم.
الوغ هادو هما لي كونستيتيون برينسيبال نتاع لا ميكروسكوب اوبتيك. هادو يعني لو موديل برينسيبال اللي كنخدموا به بزاف هو هذا الموديل، ولكن عندنا واحد الموديل اخر كيتسمى بلا ميكروسكوب بي اوكولار اللي عنده جوج نتاع لي زوكولار، جوج ديال العدسات فين كيشوفوا. وعندنا الميكروسكوب الكترونيك، وهذا الميكروسكوب شويه مطور على هذا الميكروسكوب اوبتيك، ولكن نفس البرانسيب، نفس لو بيت ونفس الهدف، اننا نعرفوا ولا نشوفوا الخليه بلي ستركتور ديالها مزيان من الداخل. هذا هو الهدف منهم بجوج. الو غادي نبداو بلا ميكروسكوب اوبتيك. دابا هاد لا ميكروسكوب اوبتيك ولا في هاد البلاتين هذا غادي نجيو نحطوا واحد القطعه نتاع زجاج كتسمى باللام. هذه هي لام هذه هي لام. هنا فين غادي نحطوا حنايا لي سيلول ديالنا، غادي نحطوا لي سيلول ديالنا. مثلا انت حطيت لي سيلول ديالك، غادي تزيد عليها واحد الكولورون ولا غادي تزيد عليها لو، سواء الماء سواء واحد الكولورون. هذا الكولورون هذا يعني كيكون سبيسيفيك لهذيك لا سيلول، سواء باش هذاك الكولورون غادي يدخل لنا لا سيلول داخل ويعطيها واحد اللون باش تبان لنا حنا باش غادي نحطوا لوي ديالنا في لوكولار، كيبان لك هذاك اللون باش انت تحاول تميز الخليه. من بعد كتحط عليها اللاميل باش كتفيكسي هذوك الخلايا ديالك. من بعد كتشد هاد اللام اللي عليه لاميل وكتحطو هنا على البلاتين، وهاد لي فالي كتشد بهم اللام واللاميل، يعني كتشدهم من هاد الجنب هذا ومن هاد الجنب، يعني واحد الفالي هنا واحد الفالي هنا، وكتحاول تحطها وكتعطيه ليك ليراج اللي كيعطي الضوء باش نتايا تشوفها بهاد لي زوبجيكتيف ديالك، ولا بهادوك لي زوم اللي عندك تما، هادوك كيتسموا بلي زوبجيكتيف. وكل واحد ولوبجيكتيف، يعني كاين لوبجيكتيف 40 لوبجيكتيف 100 على حساب انت شنو راك باغي، وعلى حساب انت شنو الزوم اللي راك باغي دير لها ولا التكبير اللي راك باغي دير لها. الوغ هذا يعني من بعد ما كيكون عندك لا ميكروسكوب خصك هاد اللامير كتحط هاد الشيء، وهاد الشيء كيتخدم يعني دو فاسون ستريكت، يعني خص يعني ماشي هكا كتخدم دو فاسون الياتوار، خصك تخدم داكشي وتكون يعني مكونسونطري مزيان. من بعد منين غادي تقاد هذه وصافي راك حطيتها عندك، غادي دوز لوبسيرفاسيون او ميكروسكوب، يعني غادي تهز هذه وتحطها قلنا هنا في هذا البلاتين، تحط عليها هاد لي فالي، ها واحد الفالي تحطو هنا، واحد الفالي تحطو في هاد الجهه باش كيشد لك الاخر. الوغ هاد انت مصوبها وغادي تجي تحطها في الميكروسكوب اوبتيك. هاد لوبسيرفاسيون كتطلب 4 تاع لي زيتاب برينسيبال، يعني 4 تاع لي زيتاب اللي خاصك ديرهم ولا تحترمهم باش تشوف دوك لي سيلول ديالك راهم عندك في اللام اللي فوقها اللاميل، باش تشوفها في الميكروسكوب اوبتيك ديالك. دونك اول حاجه هي لا بريباراسيون د لوبسيرفاسيون، ثاني حاجه لا ميزون او بوينت، ثالث حاجه ليكسبلوراسيون دو لا بريباراسيون، ورابع حاجه هي لو شونجمون دو كرواسيسمون. فوالا ندوزو كل ايطاب بوحدها. لا بريباراسيون د لوبسيرفاسيون قلنا هي منين غادي تهز ديك اللام واللاميل وتحطهم سور البلاتين وتحط عليهم لي فالي، يعني بلاسي سور لا بلاتين اي سونطري بور كو لا لوميير ترافيرس لو تيوب اوبتيك. شنو كتعني؟ ان هنا باش غادي تحطها هنا في واحد السونتر، غادي تحطها في السونتر، انه هاد ليكليراج منين غادي يفوت، يعني يفوت لنا في هاد ليشونتيون اللي راه عندنا في هاد العينه، يفوت فيها باش انت تشوفها في لوكولار، يعني هاد الضوء خصو يطلع ديريكتومون ويتوشي هاد ليشونتيون هذا. هذه هي لا بريباراسيون د لوبسيرفاسيون. ثاني حاجه هي لا ميز اون بوينت، يعني ها انت حطيت البريباراسيون، يعني وجدتها حطيتها بلاصيتها مزيان، من بعد غادي تشد لي زوبجيكتيف ديالك باش تشوف هذيك لي سونتيون. هنا باش تشوف لي زوبجيكتيف غادي تحاول مثلا الا عندك بزاف نتاع لي زوبجيكتيف مثلا ولا بزاف نتاع لي زوم، مثلا غادي تبدي بالزوم العيان مثلا لوبجيكتيف لو بلي بوتي، يعني باش غادي تلاحظ بلي ودي راه الخليه راك صافي راك تشوف فيها مزيان. من بعد عاد كتكبرها، يعني حتى تجي وتحطها مزيان بلي راك صافي راك في داك لون بلاسمون مزيان،
يعني راك مديتيكتيها مزيان، عاد كتدخل كتكبرها، يعني عاد كتبدل لوبجيكتيف. مثلا غادي تكون في الكارون تبدي به وكتميز بلي صافي راك تشوف الخليه نيشان، عاد كتبدل مثلا الزوم 100 ولا لوبجيكتيف 100 باش تكبرها. هذه لا ميز او بوينت. عندنا ليكسبلوراسيون دو لا بريباراسيون. ليكسبلوراسيون دو لا بريباراسيون مثلا هذيك مثلا هذاك مثلا اللام اللي فيه لي شونتيون اللي فوق اللاميل، غادي يكون عندك مثلا مثلا راه في اليمين شويه ولا في اليسار شويه، كتحاول تكحزو. هذا ليكسبلوراسيون دو لا بريباراسيون، سيتادير لا ديبلاسمون د لوبجي. وعندنا رابع حاجه هي شونجمون دو لا كوازيسمون. هذا الشيء اللي هضرت عليه، يعني لو شونجمون د لوبجيكتيف سوفي توجور دو بلو فيبل او بلو فور كوازيسمون. دابا غادي ندوزو لا ميكروسكوب الكترونيك. لا ميكروسكوب الكترونيك هو يعني كيتسمى بلا ميكروسكوب الكترونيك ا ترانسميسيون. علاش كنسميوه بلا ميكروسكوب الكترونيك ا ترانسميسيون؟ لحقاش هو هو كيفرز واحد الالكترونات، يعني كتكون عنده واحد السورس اللي كيعطينا المصدر ديالها، كيعطينا واحد لي زيليكترونات، يعني كيتسمى لي ميكروسكوب الكترونيك ا ترانسميسيون، يعني واحد الميكروسكوب اللي كيترانسمي، يعني اللي كيعطينا واحد لي زيليكترون اللي هما اللي كيعطيونا هذيك الصوره. غادي نعرفوا كيفاش كتعطينا هذيك الصوره. هذا هو لا ميكروسكوب الكترونيك. كيكون هنايا عندنا الفوق كيكون عندنا واحد الكانون ا الكترون وكيتسمى سورس ديليكترون، هو هذا. عندنا هنايا الفيد، هاد الكحله فيد، هنا فيد كامل. هنا ها هو غادي يكون عندك هذوك لي زيليكترون غادي يدخلوا هنا، من بعد غادي يوصلوا هنا لواحد اللونتي كيتسمى باللونتي مانيتيك ولا بالكوندونسور. هاد الكوندونسور مثلا عندك بزاف ديال لي زيليكترون هنايا، كيحاول ان هذوك لي زيليكترون اللي راهم جايين له من الفوق يعني كيجمعهم كاملين باش كيمشيو في خط واحد، يعني باش غادي يتصيفطوا منه. هنا مثلا راهم هنا مشتين، هنا عندنا اللونتي مانيتيك ولا الكوندونسور، غادي يجمعهم كامل ويصيفطهم ديريكت لي شونتيون. غادي يصيفطوا هنايا لي شونتيون، وهادو دي لونتي مانيتيك هادو هما اللي كيديروا لنا الزوم. يعني ان فوا غادي نشوفوا لي شونتيون يفوتوا على هاد اللونتي، غادي حنايا يبانوا لنا باللي راهم كبار، باش بواحد ديتيكتور دو غايونمون، دو غايونمون، وغادي يعطيك هنا الصوره. غادي يعطيك الصوره هنا سيستيم داكيزيسيون اي دافيساج. هنايا عنده يعني واحد لافونتاج انه ما كاينش عندك لوكيولير كيما الميكروسكوب اوبتيك، ولكن هنا بحال اللي كتشوفها بحال مثلا عندك مثلا بيسي ولا عندك مثلا سي بلازما ولا كتشوف فيه هذاك الشيء. هذا يعني شويه مطور على لا ميكروسكوب اوبتيك. دونك عندك لا سورس اس، مثلا هاد لا سورس هذا ولا الكانون الكترون غادي يعطيك واحد لي زيليكترون ايمي دي زيليكترون. دونك من بعد اش غادي يكون عندك؟ غادي يكون عندك ديبلاسمون ديال لي زيليكترون، يعني غادي يمشيو من هنا لي زيليكترون غادي يبقاو كيتحركوا لنا. من بعد غادي يوصلوا لنا فين قلنا ترافيرس 3 ديال لي لونتي الاولى هذا هي اللونتي مانيتيك ولا كتسمى بالكوندونسور، وهنا عندنا جوج نتاع لي لونتي حتى هما كيتسموا بلي لونتي مانيتيك، ولكن الغول ديالهم انهم كيديروا لنا الزوم ولا كيكبروا لنا من الصوره مزيان. من بعد غادي تعطينا ليماج اللي غادي يديتيكتا لنا هنايا في هذا السيستم، هذا كيتسمى بسيستم داكيزيسيون ولا سيستم دافيشاج. غير هو بالنسبه لهاد لا ميكروسكوب ام او تي، هي لا ميكروسكوب الكترونيك ا ترانسميسيون بيرمي دي كرويسمون الون دو 2000 à 1 مليون. يعني مثلا عندك واحد العينه اللي فيها مثلا 1 سنتيمتر، انايا راني غير عطيت اكزومبل، ولكن حنا عندنا 0 مثلا كما قلنا في الاولى مثلا 20 ميكرومتر، يعني راه هي 10 على بويسونس -9 متر. هذه يقدر يكبرها لك مليون مره، يعني غادي تكبر لك الصوره مليون مره. الوغ دابا نشوفوا لا كومباريزون ما بيناتهم، يعني ما بين لا ميكروسكوب الكترونيك ولا ميكروسكوب فوتونيك، لا ميكروسكوب فوتونيك ولا لا ميكروسكوب اوبتيك. عندنا السورس ديال الانرجي، السورس ديال الانرجي بالنسبه للميكروسكوب بالنسبه للميكروسكوب فوتونيك هي لي فوتون ولا لا ليميير. بالنسبه للالكترونيك هما لي زيليكترون. قلنا باللي لا ميكروسكوب الكترونيك نقدروا نستعملوا لي غول، مثلا اللي هو واحد الكولورون ولا روج نوتر ولا لو. هنايا نوار اي بلون حيت عندك سيستم دافيشاج هو اللي كيبين لك.
هنا لي سيلول اللي غادي تستعملهم هنايا بالنسبه للوبتيك، هذا سي ان افونتاج بالنسبه للوبتيك ولا الفوتونيك، انهم سوا يكونوا فيفون سوا يكونوا مور. وبالنسبه للميكروسكوب الكترونيك خصهم يكونوا فيكس، يعني كيتفيكساو لنا مزيان، يعني ما يتحركوا ما والو، حيت غادي نصيفطوا عليهم واحد دي زيليكترون. هنا خصهم يكونوا ديجا مور باش كنديروا لهم لا فيكساسيون باغ دي فيكساتور. كاين بزاف نتاع لي فيكساتور. بالنسبه للتكبير، بالنسبه للالكترونيك يعني عنده التكبير بزاف، قلنا يقدر يوصل حتى يكبرها هذيك لا سيلول مليون مره، هذا حدو 1000 مره. بالنسبه البوفوار سيباراتور، هذا ماشي شي حاجه اللي كاركتيرستيك، وغادي تشوفوها في الاس 3 في لي تي بي نتاع الاس 3. بالنسبه لي لونتي، قلنا بلي هذا الميكروسكوب الكترونيك عنده دي لونتي مانيتيك، وهذا عنده دي لونتي اونفير عاديين، ولكن هذا عنده دي مانيتيك، يعني كيكريو واحد لو شون مانيتيك، يعني كيكونوا اون ريلاسيون مع هذوك لي زيليكترون. وعندنا لي زيماج ريسو، هنايا قلنا كتكون سور ان ايكرون، هنايا كنشوفوها باغ لوي. و البريباراسيون كوبي باغ الكترون ميكروتوم، وهذا ميكروتوم، يعني سي لا ميم شوز، غير هذا يعني سي الترا، يعني اكثر منه الترا ميكروتوم. ما بغيتش ندخل لكم في الديتاي نتاع ميكروتوم، يعني هي غير واحد لا موين اللي كنستعملوها باش مثلا هذيك لي شونتيون اللي راه عندنا، مثلا عندنا بزاف نتاع لي سيلول، كنحاولوا نقسموا هذوك لي سيلول ديالنا باغ واحد الموين كتسمى لا ميكروتوم. وبالنسبه للالكترونيك كتسمى بالالكترو ميكروتوم، ولكن هذا ماشي مهم، المهم هو تشدوا البرينسيبال حيت راكم عاد في الاس 1 ومازال غادي تقراو لي تي بي، وغادي يعني لي طرافو براتيك، وغادي تشوفوا هذا الشيء وتلمسوه نتوما راسكم. دونك عندنا واحد لا كيستيون دابا، لا سيلول كونتيان بليزيور موليكول، عندها بزاف ديال لي موليكول شفناهم، عندهم دي بروتين، دي ليبيد، دي غليسيد، عندهم بزاف ديال لي موليكول، لي سكر. الوغ كومون اون بو لي سيباري و لي ايدونتيفي؟ مثلا عندنا بزاف هذوك، مثلا عندنا لي ليبيد، عندنا لي سكر، عندنا لي بروتين، يعني بزاف ديال الاخر. كيفاش غادي نديرو نسيباريوهم وهما راهم في نفس الكومبارتيمون اللي هي لا سيلول؟ كيفاش تعرف هذاك راه بروتين وهذاك راه ليبيد وهذيك راه سكر؟ حيت راه شي حاجه اللي صغيره خصك انت تحاول تبينهم. يعني لا ريبونس ديال الناس ولا شنو هو الحل؟ غادي يكونوا هما دي ميثود كيتسموا بدي ميثود داناليز دي كونستيتيون سيلولير، يعني واحد لي ميثود باش كنديروا باش كنحاولوا نحلوا بهم ولا نديروا التحاليل لهذوك المكونات نتاع الخليه. دونك هاد لي ميثود هذا عندنا جوج ديال لي ميثود برينسيبال، عندنا لا فراكسيونمون سيلولير ولا التقسيم ديال الخليه، لا فراكسيونمون سيلولير. ولا ميثود الثانيه هي صراحه ماشي غير ان ميثود، سون بليزيور ميثود، ولكن حنا حاولنا نشوفوا جوج ديال لي ميثود برينسيبال اللي كيتسموا دي ميثود دو سيباراسيون كي سون لا كروماتوغرافي اي الالكتروفوريز. نبديو بلا فراكسيونمون سيلولير. لا فراكسيونمون سيلولير هي واحد لا ميثود اللي كتمكنك، مثلا قلنا بلي الخليه هي مجموعه نتاع لي زورغانيت ولا العضيات، مثلا عندك لا سيتوبلازم، عندك لا ممبران بلازميك، عندك لاباري د غولجي، عندك لاباري د غولجي، عندك لا ريتيكولوم اندوبلازميك ليس، لا ريتيكولوم اندوبلازميك ريغورو، لي ريبوزوم، عندك بزاف. وهذا الشيء كامل نشوفوه باغ، يعني احنا مازال ما شفنا حتى اورغانيت، ولكن غادي نشوفوهم اورغانيت باغ اورغانيت، وكل اورغانيت غادي نعطيو له الشابيتر ديالو ونعطيو له الوقت ديالو. الوغ هاد لا فراكسيونمون سيلولير اللي تعرفوا انه كيمكننا ان هذيك الخليه نقسموها، ولا يعني نشدو كل عضي ولا عضيه ولا كل اورغانيت بوحدو، يعني ايزولي لي زورغانيت سيلولير، يعني هذه تجي وتهرس ديك الخليه تفتحها وتبقى تهز الريبوزوم واحد هذا، ولكن بواحد لا ميثود كتسمى لا فراكسيونمون سيلولير. هاد لا فراكسيونمون سيلولير سي اون ميثود كي بيرمي ديزولي لي زورغانيت سيلولير. فيها ثلاثه تاع لي زيتاب. لا بروميير ايتاب هو لو بروياج. هاد لو بروياج مثلا عندك بزاف ديال لي سيلول غادي دير لهم لو بروياج، ولا بحال اللي حنا نقولوا مثلا عندك مثلا انت مثلا واحد لي غران مثلا ولا شي حاجه مثلا غادي تحطها في واحد البلاصه وغادي تبقى كتوطى عليها باش كتهرسها، ولا بحال اللي حنا نقولوا كتوطى عليها باش كتولي لك مثلا بحال شي بودره،
ولكن هنا عندك لو بغوياج ديال لا سيلول بحال اللي غادي تهرس هذيك لا سيلول ولا تقطع لها لا ممبران ديالها باش كيخرجوا لك هذوك لي زورغانيت اللي راهم تما لداخل. من بعد غادي دير لا سونتريفيكاسيون ديفيرونسيال ومن بعد لا بيريفيكاسيون دي كونستيتيسيون سيلولير با سونتريفيكاسيون اون غراديان دو دونسيتي. هادشي نشوفوه كل ايطاب بوحدها. بالنسبه للبروياج شنو هو؟ سي برويي لو تيسو سيلولير، يعني هذوك الخلايا اللي راهم عندك يعني كدير لهم لا ليست سيلولير، يعني كتفتح هذاك لا ممبران اللي راه داير بهم باش يخرجوا لك هذوك لي زورغانيت، كتسمى بلو بروياج. لا سونتريفيكاسيون لا ديفيرونسيال هي لا سونتريفيكاسيون بريف، يعني غادي يعني لا سونتريفيكاسيون هي عمليه نتاع الدوران، بحال اللي مثلا راه عندك واحد الكاس تبقى تدور هذيك كتسمى بلا سونتريفيكاسيون. ولكن هاد لا سونتريفيكاسيون حنا اللي غادي نديروها كتكون غير افيبلو فيتاس، يعني كتبدي بواحد الفيتاس اللي تكون صغيره عاد كدوز لا فورت فيتاس. ها هي هنايا مثلا عندك بزاف نتاع من بعد ما درت لو بغواياج هما هنا عندك لي زورغانيت، هاد لي زورغانيت اللي راهم عندك هنا من بعد غادي دير واحد لا سونتريفيكاسيون يعني افيبلو فيتاس. يعني منين كدير هاد لا سونتريفيكاسيون باس فيتاس يعني اللي مثلا لي زورغانيت اللي عندك كبار، لي زورغانيت الكبار مثلا لي زورغانيت اللي كيكونوا كبار مثلا افترضوا مثلا نوايو الكبيره، من بعد باش كدير واحد لا سونتريفيكاسيون وكتلقى هادوك لي زورغانيت اللي مثلا كبار عندنا في لا سيلول يعني هما اللي كيجيو لتحت وكيديروا واحد لا سيديمونطاسيون، يعني كيبقاو لاصقين لتحت، يعني في هاد لو تيب هذا كيبقاو لاصقين هنا لتحت. هادي في لا سونتريفيكاسيون فيتاس باس، يعني كاع اللي كبار كينزلوا لنا لتحت. من بعد كنفوتوا لا سونتريفيكاسيون فيتاس موين، ها هي مثلا هادو حيدنا هادو بقاو لنا هادو مثلا غادي نكثروا عاوتاني نزيدوا في لا فيتاس نتاع لا سونتريفيكاسيون باش حتى هما باش في التالي كيهودوا لنا هنا. من بعد عاوتاني كنحيدوا هذا وكيبقاو لنا هاد النقاط الكحل مثلا هما مثلا نفترضوا لاباري دو غولجي ونبقاو ندوروا عاوتاني حتى نلقاوهم هنا، يعني شحال ما كنزيدوا في الفيتاس شحال ما هذوك لي موليكول الصغار يعني كنلقاوهم لاصقين لتحت، كتسمى بلا سيديمونطاسيون. بالنسبه لليطاب التاليه كتسمى بلا بيريفيكاسيون دي كونستيتيسيون سيلولير بار سونتريفيكاسيون اي غراديان دو دونسيتي. من بعدها نتايا ما خرجت كاع هادشي، مثلا خرجت هذه الاولى وهذه الثانيه وهذه الثالثه، ولكن انت ما راكش عارف هذيك الاولى شنو هي وديك الثانيه شنو هي وديك الثالثه شنو هي مثلا. هنايا غادي دوز لا بيريفيكاسيون هي عمليه تنقيه، يعني صافي ديك الساعه غادي تكون متاكد بلي هذوك راهم لي نوايو، هذوك راهم لي ريبوزون، هذوك راهم لاباري دو غولجي، هذيك راه ريتيكولوم، يعني كتاكد بلي صافي يعني راك شديت كل حاجه بوحدها. غادي دير واحد لا سونتريفيكاسيون اون غراديان دو دونسيتي، مثلا غادي تشد واحد لو تيوب، غادي مثلا غادي تشد واحد المهم غادي نوضح لكم في الصوره. لا سونتريفيكاسيون اون غراديان دو دونسيتي بيرمي لا سيباراسيون كومبليت دو زورغانيت. مثلا عندك هذا واحد لو تيوب هذا غادي تحط فيه واحد الماده كتسمى ماده ديال الساكاروز، ها هي هاد الساكاروز هادي، ولكن هاد لا كونسونطراسيون اللي كاينه في هاد لو تيب هذا ماشي كامله عندها نفس لا كونسونطراسيون. مثلا هنايا الفوق عندنا واحد لا كونسونطراسيون تاع 1، هنا عندنا واحد لا كونسونطراسيون تاع 1.5، هنا 1.2، هي هنا 1.3. داكشي علاش كنقولوا حنايا باللي لا سونتريفيكاسيون اون غراديان دو دونسيتي، واحد الغراديان تاع لا دونسيتي بيرمي لا سيباراسيون كومبليت ديال لي زورغانيت. يعني هنا عندنا واحد لا كونسونطراسيون مثلا ديال 1 غادي تعطينا واحد لا دونسيتي، هنا واحد لا دونسيتي وهنا واحد لا دونسيتي، هنا واحد لا دونسيتي، وكتجيب هذوك لي زورغانيت كاملين ديالك وكتحطهم الفوق. منين انت غادي تحطهم الفوق غادي دير واحد لا سونتريفيكاسيون، غادي دير ديك عمليه النبض ولا ديك عمليه الدوران. هنايا مثلا لي ميتوكوندري كيمشيو لواحد لا دونسيتي ولا لواحد الكثافه وكيبقاو لاصقين فيها، حيت كل عضيه ولا كل اورغانيت كيمشي لواحد لا دونسيتي ديالو اللي معروفه عنده في الخليه كيكون فيها، كيمشي تما وكيبقى لاصق فيها. مثلا هنايا هاد الميتوكوندري جانا هنا في الوسط، هاد لي زوزوم كيمشي ولكن كيتفرقوا على حسب لا دونسيتي، كل واحد كيمشي لديك لا دونسيتي اللي بغا. مثلا هادي لا ممبران بلازميك، هادو لا ديكتيوزوم، هادو لا ريتيكولوم اندوبلازميك بليس ريبوزوم نلقاوهم لتحت. هذه هي لا ميثود، هذا هو البرانسيب. يعني introduit dans le tube des solutions de saccharose dont la concentration molaire كتaugmente من لو vers le bas، يعني البا كيكون عندك لا كونسونطراسيون كبيره، يعني غادي تكون عندك واحد
واحد لا دونسيتي مبدله على لو يعني الفوق. من بعد غادي تحط واحد الكوش صغيره نتاع هادوك لي زورغانيت ديالك، ومن بعد دير واحد لا سونتريفيغاسيون. لي زورغانيت vont migrer dans le tube et se stabilisent dans des zones، يعني كل واحد كيمشي لواحد الزون ديال الساكاروز ديالو دو دونسيتي ايدونتيك، يعني اللي معروفه عنده فين كيكون في الخليه. يعني كل واحد كيمشي لدارو ولا راه عارف يعني ديك هذاك العنوان اللي هنايا عرفوه بالكثافه. مزيان، هادشي اللي شفناه. دابا غادي نفوتوا لي ميثود دو سيباراسيون. لي ميثود دو سيباراسيون ولا كتسمى ولا اللي هما عندنا فيهم جوج. عندنا لا كروماتوغرافي اي الكتروفوريز. نشوفوهم هادو مهمين بزاف، واخا بالنسبه لكم دابا ما يعني ما غاديش تقراوهم بزاف، يعني غادي يعني تشوفوا لي ديفينيسيون، ولكن في الاس 3 جو بونس غادي تقراوهم بالضبط وغادي تخدموهم بزاف. سيرتو لا كروماتوغرافي اي الكتروفوريز. الالكتروفوريز تبقاو تشوفوها بزاف لا بيوشيمي، ولا كروماتوغرافي في لا تكنيك شيميك، وكتخدم هي في جميع لي موديول. لا كروماتوغرافي اي الكتروفوريز اسمو هي لا كروماتوغرافي. مثلا انا نعطيكم مثال. مثلا عندك مثلا يعني غير كمثال يعني نعطيكم اسمه هي هاد لا كروماتوغرافي. مثلا عندك القهوه فيها بزاف نتاع لي كونستيتيسيون. فيها مثلا الكومبوزي برينسيبال اللي هو الكافيين، ولكن فيها بزاف نتاع لي كومبوزي. حنايا انطلاقا من هاد لا كروماتوغرافي كنعرفوا جميع لي كومبوزي اللي راهم تما. اي كومبوزي كنعرفوه كيفاش. المهم نمشيو بعدا للتعريف. لا كروماتوغرافي سي اون ميثود سيباراتيف كي بيرمي ليدونتيفيكاسيون، يعني تحدد اي دوزي، كتعرف حتى شحال دي ديفيرونت كومبوزي ديال واحد الميلونج فيه بزاف ديال لي كومبوزات، نعرفوا كل كومبوزي اسمه هو وشحال التركيز ديالو لا كونسونطراسيون ديالو في هذاك الميلونج. غير البرينسيپ ديالو كيكون بازي على لي بروبريتي دو سوليبيليتي نتاع الذوبان نتاع هذاك الموليكول ولا نتاع دوك لي كومبوزي في هذاك الميلونج ديالك. مثلا عندك هنايا هذه كتسمى بلا ميثود سي سي ام ولا لا كروماتوغرافي ولا لا كروماتوغرافي سور كوش مانس. كروماتوغرافي كوش مانس. هنايا كيكون عندنا هذا مثلا نسميه واحد الكيوف مثلا راه عندك، وهنايا كتحط واحد السولفون. من بعد كتحط واحد البابي، هذه هي اللي كتسمى بابي. وهاد البابي هذه النوع ديالها خاص، يعني كتكون خاصه لهذوك لي كومبوزي ولا هذاك الميلونج اللي راه عندك انت فيه هذوك لو كومبوزي اللي راك باغي تعرفهم. من بعد ملي كيطلعوا هنايا مثلا هذا هو الميلونج ديالك. الميلونج باش غادي يبقى يطلع يعني غادي يبقى يتقسم الى الميلونج فيه 3 نتاع لي كومبوزي، يعني كل كومبوزي فين غادي يبقى يبان. مثلا هنا عندك مثلا الكافي، هنا غادي يبان لك الكافيين، هنايا الكومبوزيت وهنا الكومبوزيت 3، يعني كاملين كيتقسموا باش كنعرفوا كل حاجه شنو هي. هذه لا كروماتوغرافي يعني سي اون ميثود سيباراتيف كي بيرمي ليدونتيفيكاسيون اي لو دوزاج. وما كايناش غير لا سي سي ام، كاين الكروماتوغرافي يعني اللي كتكون عندها علاقه بالغاز، كاين لاس بي ال سي، كاين لا كروماتوغرافي سي كولون، كاين بزاف تاع لي كروماتوغرافي، ولكن هذه هي اللي كنستعملوها بزاف. عندنا الالكتروفوريز. مثلا عندك واحد المجموعه تاع لي بروتين، وهذوك لي بروتين ماشي كيف يعني هذوك لي بروتين راهم عندنا واخا راهم مجموعين كاملين، ولكن حنايا راه مجموعه تاع لي بروتين اللي راهم تما حنايا ما عارفينوش. هنا كنخدموا الالكتروفوريز. هاد الالكتروفوريز كتكون بازي على لي شارج الكتريك. مثلا كل بروتين هو كتكون عنده واحد الشارج الكتريك ديالو، دونك بريزونس دان شون الكتريك. مثلا عندنا هنايا غادي نجيبوا هذاك الميلونج غادي نحطوه هنا ياك، غادي نجيو نحطوا هنا هذاك الميلونج ديالنا، وهنايا في هاد الالكتروفوريز كيكون عندنا واحد النص فوقاني كيكون هنايا كيكون شارجي نيجاتيف، وهنايا شارجي بوزيتيف. هادوك لي زيليكترون يعني كيكون هنا شارجي نيجاتيف وهنا كيكون شارجي بوزيتيف. حنا هذاك الميلونج اللي غادي نحطوه هنا اللي فيه بزاف نتاع لي بروتين غادي يبقى كينزل. هادوك لي بروتين اللي كيكونوا شارجي نيجاتيفمون كيمشيو للبوزيتيف، حيت البوزيتيف كيجبد لنا لي موان، وهادوك اللي نيجاتيف كيبقاو لنا غير الفوق ما كيهودوش بزاف، حيت هادوك لي بوزيتيف ما كيهودوناش بزاف حيت هنا عندنا موان وكيشدهم عنده الفوق، وداكشي علاش كيتقسموا لنا. يعني كل بروتين كيمشي للبلاصه على حساب ديك الشارج ديالو اللي عنده هو. مزيان.
دابا غادي نفوتو لا كولتور سيلولار. فين كنستعملوا هاد لا كولتور سيلولار؟ دابا حنايا هاد الخليه هادي حنايا مثلا عندنا يعني هي كتعيش في واحد لي كونديسيون، وهذا الشيء حنا اللي كنديرو، يعني كتعطيها الماكله ديالها، كتعطيها واحد لا طومبيراتور ديالها، كتعطيها يعني بزاف نتاع لي كونديسيون باش كتبقى هي على قيد الحياه. ولكن لي شيرشور باش كيبغيو يديروا الدراسات ديالهم كيخصهم هادوك لي سيلول يعني يخدموا عليهم، يعني خصهم يوجدوا لهم واحد لي ميليو دو في ديالهم في لي لابوراتوار. هذاك كيتسمى بالكولتور سيلولير، يعني واحد الوسط اللي كتعيش فيه الخليه اللي خصك نتايا تكرييه على ارض الواقع كيتسمى بلا كولتور سيلولير. يعني هاد لا كولتور سيلولير كيمكننا اننا نخليو هذوك الخلايا يبقاو على قيد الحياه في اللابوراتوار في واحد الوسط العيش ديالهم كيتسمى بلا كولتور سيلولير. وهو واحد لونسومبل وهما دي تكنيك، يعني كاين بزاف ديال لي تكنيك، وكل سيلول سمو كتطلب ديال لي كونديسيون خصك تحققهم لها باش تبقى على قيد الحياه. دونك سون دي زونسومبل دي تكنيك دو بيولوجي يوتيليزي بور فير كرواتر، يعني تكبر دي سيلول اور دو لورغانيزم، يعني خارج الجسم اللي كتكون فيه في الحاله العاديه. دون زان بيت اللي هو الهدف ديالو اننا نديرو دي زيكسبيريونس. سي ميليو يقدروا يكونوا ليكيد، يقدروا يكونوا سوليد، وكاين بزاف نتاع لي ميليو، ولكن اللي معروف بزاف هو لاغاراغار. اغاراغار هو واحد الميليو سوليد جيليفي، واحد الميليو سوليد جيليفي اللي كنستعملوه في لا كولتور سيلولير. هاد لي ميليو دو كولتور ولا هاد لا كولتور سيلولير كتطلب ثلاثه ديال الحوايج برينسيبال. كتطلب ان هذاك الميليو دو فيغ تكون فيه لا نوريتور، كتطلب ان لا سيلول تكون فيه يعني كتوقع لها واحد لا ديفلوبمون، وكتوقع لها واحد لا مولتيبليكاسيون. هادو هما ثلاثه نتاع الحوايج برينسيبال. خص تكون لا نوريتور ولا لا مولتيبليكاسيون ولا ديفلوبمون باش نقولوا بلي هذاك راه ميليو دو كولتور راه مزيان ولا راه يعني كومباتيبل مع هادوك لي سيلول. بون هنايا سالينا لو كور ديالنا، ما حاولناش ندخلوا في ديتاي بزاف حيت كما قلت لكم في لا فيديو اللي دازت انه هنا يعني هاد لي فيديو اللي تلقاوهم في يوتيوب يعني غير سون دي فيديو كومبليمونتير ولا يعني شي حاجه اللي يعني كيعرفوكم بالدومين وكتعرف فيه داكشي اللي اساسي. ولكن كل بروف على من كيركز، يعني كاين بعض لي بروف ولا بعض لي كور اللي ما تلقى فيهم مثلا ما كيهضروش على هاد الشابيتر اللي هضرت عليها. يعني كل بروف وكيشوف الحاجه اللي بالنسبه ليه امبورطونس باش كيعطيها للطلبه ديالو. كل بروف وعنده المسؤوليه على داك الكور ديالو كيحاول كيعطي داكشي اللي هو بالنسبه ليه اساسي. دونك هنا سالينا لو شابيتر ديالنا اللي كانت واحد الشابيتر يعني كانت كونساكري بالنسبه لي ميثود اللي كنستعملوهم ولي موين اللي كنستعملوهم سيرتو لا ميكروسكوب سوا اوبتيك سوا الكترونيك ولي ميثود ديال لي زاناليز ولا كولتور سيلولير. بون كوراج ان شاء الله في الفيديو الجاي غادي نديرو دي كيو سي ام ولا غادي نبداو دي شابيتر اخرى ونخليو لي كيو سي ام على فان. دونك نتوما عطيونا الراي ديالكم واش الفيديو الجاي نديرو دو كي سي ام ولا نكملوا الكور ديالنا نخليو لي كي سي ام حتى للتالي. بون اللي عنده دي كيستيون يصيفط لي في لاباج فيسبوك